السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متتبعي قناة سميرة سيدة مطبخ. مرحبا بكم معايا من جديد. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم عصير ديال التفاح والجزر اللي صراحة رائع وصحي وكيعطي كمية كثيرة. المهم بلا ما نطول عليكم، بالنسبة للمقادير عندي هنايا 4 حبات من التفاح. انا هنايا قشرتهم ودرت عليهم نص عصير حامضه مع الماء باش ما يكحلش ليا، وعندي هنايا 4 حبات من الجزر. قشرتهم وقطعتهم مربعات باش ملي نجي نطحنهم يجيوني ساهلين. غادي ناخذ هاد التفاح هذا، غادي نفرغوه على الجزر وغادي نديرهم فوق النار لمده ديال 10 دقائق اولا ربع ساعه، لا اقل ولا اكثر. ممكن تضيفوا معاهم هنايا نص كاس ديال السكر حسب الرغبه، لكن انا غادي نضيف العسل في الاخير، يعني ما نحتاج السكر. غادي نديرهم فوق النار لمده ديال كما قلت لكم 10 الى ربع ساعه، يعني نص طيبه، يعني ما ياخذوش طياب كامل باش ما نفقدوش لي فيتامين اللي كاينين في الجزر وفي التفاح. اذا انا غادي نسلقهم ونرجع نكمل معكم العصير ديال اليوم. مشاهدينا كما كتشوفوا هنايا من بعد ربع ساعه، انا هنايا خليتها يعني مده 5 دقائق زايده. غادي نطفي عليها النار، وغادي نخليها تبرد تماما، يعني تبرد عاده باش نقدر نطحنها. غنخليها حتى تبرد ومن بعد نزيد عليها المكونات الاخرى باش نكملوا العصير ديالنا ان شاء الله. اذا مشاهدي هذا هو يعني التفاح والجزر من بعد ما بردوا. عندي هنا 4 علب صغيره من ياغورت بنكهه الخوخ او بنكهه الفاني او اي نكهه نتوما بغيتوها. اذا انا هنا غادي ندير هذا الخليط، هاد الفاكهه هذه في الخلاط الكهربائي. اول حاجه غادي نطحن هذا الجزر مع هذا التفاح مزيان مزيان، يعني تقدروا تزيدوا الكميه اللي بغيتو ديال الماء على حسب العصير ديالكم كيفاش كتبغيوه، واش كتبغيوه خفيف اولا يكون بارد. انا هنايا خليته بالماء اللي تسلق به، يعني ما نخويوش هذاك الماء فاش تسلق. انا غادي نطحنو في الاول بوحدهم، من بعد غادي نزيد عليهم الياغورت. من بعد ما طحنت هذا الخليط هذا في الاول غادي نبدا نضيف عليهم الياغورت. المهم غادي نضيف الياغورت كله وغادي نضيف السكر او العسل على حسب الرغبه. الحلاوه دائما كتبقى حسب الرغبه. انا هنا ضفت الياغورت وضفت العسل حسب الرغبه، كما قلت لكم الحلاوه حسب الرغبه. انا غادي نخلط هاد المكونات كاملين ومن بعد نوريه لكم ان شاء الله جاهز. اذا مشاهديا هذا هو العصير ديالنا. يعني من الافضل تخليوه حتى كيبرد، ويعني ملاحظه ممكن تصفيوه، يعني الا بغيتو تصفيوه باش تخلصوا من هذوك الحبيبات اللي كيكونوا ديال الجزر. وحاجه اخرى، يعني ممكن تزيدوا الماء اولا تنقصوه الا بغيتوا الحليب يكون عفوا العصير يكون ثقيل. خليوه يعني بالماء اللي تسلق فيه. الا بغيتوه يكون شويه خفيف يعني زيدوا الماء، يعني ماء عادي. نتمنى العصير ديال اليوم يكون نال اعجابكم، اولا فيديو ديال اليوم تكون نالت اعجابكم. ديروا لايك وما تنساوش الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه تشتركوا باش توصلوا بجديد الوصفات. والى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.